افتح يا رزاق. السلام عليكم يا هاد الناس الزوينين. سمعوني مزيان، هاد الايام الوقت تزيرات والعافية شعلت في l'essence والمازوت. هادشي اللي واقع بين ايران وميريكان وصل لينا الصهد ديالو حتى لهنا، ولكن واش غنبقاو غنتفرجوا؟ لا عمي لا. اول حاجة دوك الطوموبيلات وكاع داك الحديد اللي ما كتشبعش من المازوت راه خاص السياسة معاهم. اللي عنده شي طوموبيل ولا موتور راه ماشي وقت الدوران هادي. بغيتي تمشي للسوق سير على رجليك ولا شي بكاله اقتصادية ورياضة، وإلا بغيتي تسافر سير في الكار ولا ال train. ها ولاد الخير، النصيحة هي زير الصمته تترخى في الوقت. اللي ما عنده علاش يخرج يريح في دارو وسط وليداتو، والحديد حاولوا تسيسوا معاه ونقص من السرعة، راه l'accélérateur هي اللي كتاكل الجيب قبل ما تاكل الطريق. الله يدير شي تاويل د الخير ويبرد هاد العافية ويجعل البركة في القليل. تهلاو فريوسكم.